انساي كامل الترندات اللي شفتيهم على كيكه البرتقال وروحي جربي معايا هذه الوصفه اللي تجي بزاف بزاف خفيفه وبنينه مع واحد الكريمه اللي زدتها بنه على بنه. هنا في البول تاع البيتزا خديت 3 حبات بيض، رشه تاع الملح، كاس سكر، مغرف صغيره لافاني، وطلعتهم مليح بالفوبي حتى يبيض لنا الخليط كيما راكم تشوفوا. بعدها نضيفوا ربع كاس تاع الزيت ونخلطوا حتى يندمج لنا الزيت مليح مع المكونات الاخرى. ضفت لهم من بعد كاس تاع حليب وكملت خلطت، ونضيفوا زاز تاع حباتينا كيما راكم تشوفوا. نخلطوا المكونات كامله مع بعض ونبداو نضيفوا في النواشف اللي هما 2 كيسان فرينه مع باكي خميره كيميائيه وزن 10 غرام، ونخلطوا غير هكذا بالفوي من تحت للفوق بلا ما نهبطوا هذاك البيض اللي كنا طلعناه في الاول حتى يندمجوا لنا جميع المكونات ونتحصل على خليط يكون بهذا القوام. هنايا في هذا الوقت انا كنت شعلت الفور تاعي يسخن على 180 درجه، ونجو نفرغوه مباشره في المول اللي كنت دهنته بالزيت ورشيت عليه الفرينه. وانايا المول اللي كان متوفر عندي شويه صغير يعني ما داليش كامل الخليط، لهذا درت معاه 5 صغار كما راكم تشوفوا، ودخلتهم للفوق طابو حتى تحمروا. طولنا هذه النتيجه، شوفوا هنايا كي قلبته جا ما شاء الله طايب كامل كيف كيف، وجا بزاف بزاف خفيف. ننصحكم هذه الوصفه غير خبوها، اكيد راكم رايحين تعتمدوها. ونخلوه بجيه حتى يبرد تماما، ونروحوا مباشره للكريمه اللي زادت لنا بنه على بنه للكيكه تاعنا. هنايا حطيت كاس عصير برتقال، ضفت له مغرف كبيره سكر، ضفت مغرف صغيره مايزينا، مغرف كبيره حليب بودره، وضفت عطر البرتقال هكذا باش يعزز لنا الذوق واللون. وهنايا نجو نفرغوه مباشره على الكيكه تاعنا بهذه الطريقه، وفي الاخير زينتها بليطرونش تاع التشينا. وهذه هي النتيجه النهائيه اللي تحصلنا عليها، جات من اروع ما يكون. هذا الوصفه غير خبوها وجربوها وبعثوا لي نشوف تطبيقاتكم، هكذا تشجعوني نزيد نحط لكم وصفات اكثر ونشوف اذا وصفاتي راكم تطبقوهم راهم يعجبوكم ولا لا. وفي الاخير باينه راح نقسمها معكم باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل، وقد ما نشكر لكم فيها مانيش راح نعطيها حقها. جربوها وتعرفوا على واش راني نحكي. كانت هذه الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم. اذا عجبتكم ما تنساوش جيم كومونتير شباب، ونتلاقاو في وصفات قادمه ان شاء الله.